أما عن أغنية هذا الأسبوع، شو رأيك بأغنية طبيب جراح؟ طبيب جراح قلوب الناس داوية. أنا شخصيا بحب هالأغنية. طيب. للسلطان، سلطان الطرب. قصتها بتبدأ هيك مع الشاعر السوري ابن حلب صفوح شغالة، عتاب والده لإله بيقول له، قال لي لو مكمل تعليمك وطالع طبيب جراح مو أحسن لعم من البهدل اللي انت فيها. هاي الكلمة أثرت فيه كتير، وطبعا بخلال 5 دقايق كان كاتب العنوان وعم بيألف عليها الكلمات. اتصل بشاكر الموجي الملحن فأعطاه الأغنية، ومن وقتها طلعت الأغنية طبيب جراح. شو رأيك نسمع منها بصوت شاكر الموجي شوي؟ طبيب جراح قلوب الناس أداويها، ويا مجراح سهرت الليل أدا. دائما لما بنحكي عن ملحن بغني الكلمات غير المغني الأصلي للأغنية، دائما للمغني في عنده إحساس في الكلمة أكتر وفي اللحن أكتر. أنا اللي بيجراح أطب الكون ما تشفي.